السلام عليكم الدراري، وصلنا لل finale ديال بطولة المغرب دابا. المهم راه كان الجمعة والسبت كان اللعب ديال ال demi-finale، الجمعة كان ال cadets demi-finale، السبت ال juniors demi-finale. دابا الحد غيكونوا بجوج غيلعبوا les cadets وجوج juniors، ال finale ديال بطولة المغرب كاملة. المهم نصور لكم الاجواء، نصور لكم كيفاش، نصور لكم ال niveau ديال بطولة المغرب كي كيكون، الدراري كي دايرين في اللعب ديالهم. كل منطقة لعبت ضد منطقة، صحاب طنجة، الرباط، مراكش، قنيطرة، كلشي جاي دابا لكازا. نصور لكم الاجواء كاملة كيفاش كدوز. الدري توفق ما توفقش في الربع النهائي الدراري ديال بطولة المغرب، فخير الحمد لله، دار اللي عليه ترينا صافي، ما توفقش هاد العام، ان شاء الله العام الجاي يكون احسن. وهذا ما كان الدراري. المهم نخليكم مع الاجواء كاملة كيفاش كدوز، راه غنمشيو غنصوروا مع دراري شي هما ونوريكم كلشي. المهم انا خرجت من الدار الدراري كيف ما كتشوفوا، باقي الصباح، هذا واحد الجو كيكون الصباح زوين بزاف، والله ما كرهتش ديما نبقى نفيق في الصباح. المهم نتلاقاو، غنمشيو دابا نتلاقاو مع الدراري باش نتحركوا لكازا ان شاء الله. المهم الدراري راه طلعنا الكار دابا غادي ان شاء الله لكازا، وهما الدراري تلاقيت معاهم توفيق دري انس. المهم تلاقاو في كازا الدراري. وصلنا دابا لكازا، غادي دابا المحلابه ان شاء الله باش نمشيو نفطروا، من تما ندوزو القهوه، باش ندوزو القهوة ونصور لكم داكشي كامل كيفاش غيدوز. المهم بقاو معنا، خليكم مع ال vlog كيفاش كيدوز. ماشي حطوا في. هذه صالحه لكل الاوقات، لاعب ولا ما لاعب. شنو بادي؟ اش بالك في الفطور اخويا؟ هذا الفطور. فطور عادي، ديما فيما كنلعبوا فيما ما كنلعبوش كيكون صالح لكاع الاوقات كما قال عبد الله. كيش لي شاري كيكه. خويا في الجو. مخلط. في الجو. كيفاش ال plan؟ في الجو وملاعب. نجيو نلعبوا ضد بعضياتهم. رابح ال round الاولى، هو رابح 4-1، الثانية 5-0، الثالثة تقاتل فيها. يلا ايوب، لعب بعقلك، لعب بعقلك، voilà voilà voilà، مزيانه، voilà سي، يلا يلا يلا، لعب لعب ايوب، voilà voilà. Voilà ايوب، هاي. المغرب العام اللي فات جاب troisième. وراني وراني كل شيء على هادي ياك. العام الجاي ان شاء الله، العام الجاي، العام الجاي تشوف ان شاء الله. المهم كنا في ال cadets نجيبو ال juniors ان شاء ان شاء الله. الله. السنة خدم على. تبارك الله عليك. المهم الدراري معنا عمر في وزن 70 كيلوغرام، خلوا لي الكلمه. المهم الدراري لعبت قبيلة في الميزان 70 كيلوغرام، خلي لكم لقطات مع الدراري يوريكم. كنشكروا بزاف لكم الجميع، الله يحفظكم. المهم تفرجوا الدراري في اللقطات، غادي يدوز vlog زوين بزاف، تبارك الله على الدري. راه بطل المغرب هذا العام، والله يسر لكاع الدراري اللي لاعبين. المهم الدراري، كنكون وصلنا لاخر ديال الفيديو. كي كتشوفوا بزاف ما فاهمش مصطفى كيفاش ربح. كيف ما كتشوفوا دا ميدالية ذهبيه. ما حطيتش لكم ال combat ديالو ديال ال finale. المهم الدراري، غنشرح لكم بعدا. دابا داروا واحد القانون جديد هذا العام هذا. دابا كل عصبه كيدوز منها جوج boxeurs. يمكن لك انت من نفس الجمعيه، يعني نفس la salle، دوز جوج boxeurs في نفس الفئة وفي نفس الميزان. بحال دابا مثلا انا، ونديرو مثال، كانني وزن 60 كيلوغرام، مثال وصافي، وكاين واحد معايا في la salle وزن 60 كيلوغرام، وبجوجنا نفس الفئه، مثلا بجوجنا junior، يمكن لينا نلعبوا بجوج، كل واحد كيشد الطريق. كتبقى شي الطريق في بطوله المغرب، كتلعب العصبه، كتوصل finale ديال العصبه، يمكن لك تربح حتى هو يربح، دوزو تشوفوا النهائي، الربع، demi-finale، واش وصلوا لل finale ديال بطوله المغرب كتلاقاو بجوج بيكم. هادشي اللي طرا لمصطفى، تلاقى مع واحد في نفس la salle ديالو، صافي تفاهموا المدربين بيناتهم، داروا مصطفى premier. هو déjà اصلا دي بطولة المغرب العام اللي فات، يعني راه ال niveau ديالو راه باين بانه فهمتي افضل من هذاك اللي معاه في la salle. المهم تفاهموا بيناتهم المدربين، عطاو premier مصطفى، عطاو ال deuxième هذاك اللي معاهم في la salle. هذا ما كان الخوت. هو ايوب راه جاب premier. مبروك عليهم كاملين، مبروك على ال boxeurs كاع اللي جابوا premier، deuxième، troisième، boxeurs كاملين اللي طلعوا ال podium. boxeurs اللي ما حالفهمش الحظ حتى هما، هادشي عادي، يخدموا على راسهم وغيكون خير ان شاء الله. وقولوا لي ال vlog كيفاش جاكم. وكنبغي نطلب منكم، انا حتى واحد في المغرب ما داير بحال هاد المحتوى، داكشي علاش كنبغي نطلب منكم انكم ديروا واحد ال support، بارطاجيو، ديروا les likes، ديروا abonner لتحت. المهم هذا ما كان الدراري، ما تنساوش بارطاجيو الفيديو. المهم الدراري، بالنسبة اللي كيسولني على امتى لاعب، زعما الوقت، المهم راه كان كيصحاب لي راه غادي نلعب هاد السيمانة الجايه، ما كتبش. المهم بدل ال programme، داروا غادي يلعبوا، بداو U22 و les seniors غيبداو نهار 30 و 31 في هاد الشهر. يعني مثلا العيد نهار 27 ولا 26، يجي يمكن بالاربعاء ولا الثلاث ولا نهار الخميس، ما عرفتش بالضبط. السبت والحد في ديك السيمانة نيش غنلعبوا حنا. هادشي اللي قالوا، نهار 30 و 31. المهم الدراري، باش ما كان راه نقول لكم ان شاء الله بالضبط. تواصلوا معايا في انستغرام، انستغرام ديالي هو هذا، تواصلوا معايا فيه، راه ما كنحط فيه كلشي، كنحط فيه يومي ديالي، les stories، داكشي كامل. بغى شي واحد سولني شي سؤال، مرحبا الدراري. وان شاء الله الا كنت لاعب الدراري، مرحبا بكم، جيو تفرجوا فيا، ال support ديالكم، مرحبا بكم كاملين، حنا الخوت، اي واحد. وكنشكر الدراري اللي كيجيو يسلموا عليا في كازا. عاوتاني كنبغي نقول لكم كنشكركم بزاف، شكرا لكم بزاف جيو يسلموا عليا، داكشي راه كاين لي بزاف حتى انا. وهذا ما كان الدراري، ومرحبا بكم كاملين، وتهلاو، نتلاقاو في فيديو جديد، vlog جديد. peace عليكم.